صحيت بكل النشاط وحيوية، وصحيت وهي كانت فرحانة جدا، وراحت تركب القطر. وللأسف ما كانتش عارفة ايه اللي كان مستنيها بعد كده، وما كانتش حاطة دماغها من أبوها وأمها لما دعوا عليها. كانتش فارق معاها أصلا، بكرة وبعده هتحس بالدعاوي دي. المفروض كانت تمشي من البيت وأبوها وأمها راضيين عنها، بس للأسف ما عملتش بده. بس عامة هي وصلت ونزلت المحطة. ايه ده يا ست نهى، كل ده تأخير؟ على كده بقى يا نهى، العربية دي انت جايبها من فلوس الشركة اللي انت بتشتغلي فيها او المصنع اللي انت بتشتغلي فيه؟ اه طبعا، بس انت مفتكرة ان انا جايبها من يوم وليلة؟ ده انا بقالي في المصنع يجي 10 سنين او اكتر كمان. العربية دي معايا بقالها 4 سنين. بصي يا ستي، انا بشتغل في مصنع، وانت بقى هتشتغلي في المحل نفسه في المحل بتاع الهدوم نفسه. تمام، وده مصنع ملابس. ماشي، انا اصلا جاية هنا علشان بقى ايه، اجيب لي عريس محترم وغني، وبرضه محتاجة ان الشغل يطلع لي مرتب كبير وكده، علشان اشتري بيه هدوم وبرفانات وكده، واحسس العريس ان شاء الله هيجيلي اللي انا غنية. ماشي يا ستي، وعلشان كمان تعرفي غلاوتك عندي، انا اول مرة او من كام مرة كده انا روقتلك الشقة النهاردة، علشان لما تيجي تلاقيها نظيفة وجميلة، علشان بصي تشوفي غلاوتك عندي قد ايه. طب يلا بسرعة بقى شهلي لي الطريق، لان انا بجد تعبانة من السفر، ونفسي انام وما كنتش عارفة انام من الفرحة. فيلا بجد بقى عشان انا عايزة انام. اهلا بيكي، اهلا بيكي يا ايمة في بيتي الكبير الحلو المتواضع. اتمنى ان هو يعجبك، في منطقة هادية وراقية ونضيفة. اه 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 انا مش قادرة. ايه المنطقة الحلوة دي؟ ولا ايه السجادة؟ ولا التلفزيون، قصدي الشاشة حلوة قوي؟ ولا الكنب جميل جدا. ده جميل خالص. سوري، اصلي بتكلم اللهجة بتاعتنا يعني. ده جميل قوي قوي. الله، ما تيجي بقى نقعد على الكنب؟ مش انت كنت هتقولي لي موضوع اسمه انطريه جهلة؟ بقى بطلي جهل يا بنتي شوية. من امتى وهعلمك بقى الثقافة؟ ستي مش مشكلة، الوفازيه انطرازيه، مارشميلو يا ستي بالمرة، مش مشكلة. يلا بس تعالي نقعد على الكنبة. انا هقعد على الكنبة الزرقاء دي، ماليش دعوة، وتحكي لي الموضوع الصغير اللي انت كنت عايزاني فيه. بصي بقى يا ست قيمة، انت هنا جيتي قعدتي معايا، واهلا وسهلا طبعا، مش هقولك لا، بس هتدفعي معايا نص الايجار. ايه؟ ايه اللي انت بتقوليه ده؟ يعني انا الفلوس اللي هاخدها من الشغل هاجي ادفعها على الايجار اللي انت بتقولي عليه ده؟ وعلى كده بقى الايجار ده كام؟ اكيد 200 جنيه، وانا مش حمل 200 جنيه. ضحكت عليا وعلى الهبل اللي انا قلته وقالت يا بنت ده اقل حاجه 500 جنيه، تقومي قايلالي 200 جنيه؟ وخلي بالك ما تتصدميش من الرقم اللي انت هتاخديه اصلا من الشغل هيكون اكبر من كده. ده ممكن مرتبك يوصل 7000 جنيه. طب بقولك ايه، انت هتشتغلي معايا في نفس محل الملابس، ولا هتبقي فين انت بالظبط؟ يا ستي انا هبقى شغاله في المصنع اللي فيه الملابس نفسه، وانتي هتبقي شغاله في المحل. ويلا بقى نخش ننام، علشان بكره الساعه 11 بالتمام هصحيكي، علشان نلحق نفطر ونجهز نفسينا ونروح المصنع. او انا اللي هروح المصنع، وانتي اللي هتروحي المحل نفسه. يلا، اوضتك اللي على الشمال وانا اوضتي اللي على اليمين. يلا تصبحي على خير، عشان انا مش هقدر اتكلم معاك اكتر من كده لاني ورايا شغل. ايه ده؟ بقولك ايه يا نهى، هو ده المكان اللي هشتغل فيه؟ ده مكان فوق الرائع. ده انت يا بنتي جبتينا مول. ده انا افتكرتك هتعملي لي مفاجأة وهتجيبي لي حاجة من المكان الشياكة ده. طلع ده مكان شغلي؟ معقولة كل يوم الصبح هاجي على الجمال والروعة ده؟ طيب بقى اسكتي، هتفضحيني حرام عليكي. عايزة بس طريقتك كده تكون نضيفة وبنت ناس. واسكتي اسكتي بقى، علشان صاحب المكان جاي. اسكتي لحسن يسمعك يا شيخة.
ايه يا نهى، هي دي بقى اللي انت عايزة توظفيها هنا؟ اه يا استاذ حسين، هي دي اللي انا عايزة اوظفها هنا. بس بقولك ايه، دي بنت ذكية ونبيهة، واللي انت هتقولها عليه هتعملولك في ثواني. خلي بالك دي ذكية جدا. خلاص تمام تمام، لو هي حابة تتوظف هنا تمام. معلش بس نتعرف بالأنسة واسمها. انا اسمي ايمة، وايوه انا حابة ان انا ابتدي شغلي من اول دلوقتي، وانا عارفة ان اسم حضرتك استاذ حسين. انا اسمي ايمة. طب تمام ماشي، وانا ما عنديش مشاكل، وتعالي بقى عشان اعرفك على المكان وعلى الشغل هنا والاسعار اللي موجودة هنا كمان. وفعلا اتعلمت المهنة، وبقت مرة على مرة ابتدت تتعلم. وفي مرة دخلت لها واحدة وكانت محتارة تختار انهي فستان، فهي قالت لها: الله، الفستان ده هيبقى احلى عليكي وعلى شكلك القمر ده. خلي بالك انا ذوقي حلو وما بختارش اي حاجة، بس بصراحة الفستان ده هيبقى شكله احلى عليكي، واتمنى انه يعجبك وتاخديه. انا بس حبيت ان ادي رأيي. بجد بجد شكرا ليكي. انا اصلا كنت محتارة اخد ده ولا ده، بس انا بصراحة كنت ميالة لده، وانت جيتي واكدتيلي ان انا لازم اخده. خلاص، شكرا ليكي. انا بعد كده لازم اجي هنا كل يوم، او كل ما احتاجة ان انا اشتري لبس. بجد انت ذوقك ومعاملتك زي السكر. بجد انا بجد هاجي هنا على طول. انا حبيت المحل لان انت اللي خلاص بقيتي فيه. والله، لا والله انت اللي عيونك زي السكر فبتشوف الناس حلوين. وكانت بتعامل الزباين احلى المعاملة، وكانت بتجيب الناس كلها تشتري عندهم، لان هي كانت معاملتها حلوة جدا، وكانت بتعرف تكسب زبون بمعنى اصح. وكان كل ما يجي حد يقول: احنا عايزين قيمة، عايزين قيمة، وما يشتروش غير من عند قيمة، ولازم قيمة تكون موجودة. وعدى حوالي شهر، وكانت قيمة بتشتغل بكل جهد وحماس، علشان هي كانت حبت الشغل، وبس ما نسيتش موضوع العريس. وعدى حوالي شهر وما كانتش بتشوف اي رجالة اصلا كانوا بيخشوا في المحل. وفجأة لقت حد داخل عليها وبيقول لها: انا عاوز حاجة كده، فستان او اي حاجة تكون حلوة تليق لاختي، اصل بكرة عيد ميلادها وكده، وانا عايزة احتفل بيه واجيب لها احلى هدية تليق بمقامها. الله، ايه الريحة الحلوة دي ريحة برفانه. دي ريحة برفانه جايبالي من اول الطرقة لما هو كان جاي. يبقى ده شكله هو ده عريس المستقبلي ولا ايه؟ وبعدين انا موافقة. انا لازم اخلي كده طريقتي مهذبة ومحترمة كده وجميلة، وفي نفس الوقت يكون دم خفيف، واقعد امدح في اخته. طبعا طبعا، دي طبعا مقامها كبيرة عندنا لان هي صاحبة المكان، ولازم اجيب لها طبعا حاجة في مقامها. دي اخت الباشا طبعا. ايوه ايوه كده لازم يكون طريقتي احلى كمان. انسه، يا انسه انتي في ايه؟ مالك عماله سرحانه كده ليه؟ انا عماله نادي بتاع حوالي دقيقتين وانتي ما بتردش عليا. فين صاحب المكان؟ ايه معلش، انا اسفه والله، انا اسفه. بس انا طبعا كنت بفكر لك بس اجيب ايه لاختك، وكنت سرحانه في كده. انا اسفه. طبعا اختك مقامها عالي عندنا، فبفكر لها اجيب لها احسن حاجه في المكان، وممكن كمان ابعت اجيب من المصنع. اعجب بطريقه كلامها المهذبه والمحترمه وقال لها: وانا كمان اسف ان انا عليت صوتي وكده، وقلت ان انا عايز صاحب المكان. بس معلش، انا بس كنت عايز حاجة لاختي تكون مناسبة ليها ولعيد ميلادها بكرة. وقالت له: حاضر حاضر يا فندم، وهنقي لك احلى فستان هنا، ويكون كمان رخيص. وكمان انا نسيت اعرفكم بهيثم. ايوه هو ده هيثم، واسمه هيثم. وقال لها:
لا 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 لا، الرخيص ايه؟ انت عايزه تجيبي لي فستان ب 500 ولا 600 جنيه؟ ده رخيص، ده رخيص جدا. انا ما اقبلش غير بفستان اختي يكون ب1000 او 2000 جنيه بالكتير كمان. ماشي، اتمنى انك تجيبي لي فستان غالي ويكون جميل. عارفه لو جبت لي فستان ب 500 جنيه ومليان من دهب، عمري ما هوافق بيه، لان هو ب 500 وانا قلت لك ان انا عايز فستان يكون ب1000 او 2000 بالكتير، يكون في الحدود دي. كان بيقول لها كده وعايز يوريها ان هو شاب غني، لانه كان اعجب بيها خلاص. راح فيلته ودخل على اوضته الكبيره الفخمه، وحط شنطه اخته في الدولاب بتاعته علشان اخته ما تشوفهاش، لانه هيقدمها لها بكره هديه. وقعد يفكر كتير في قيمه، وقعد يقول البت جميله جدا وعجباني، انا بصراحه عايزه اتقدم لها. وفضل يروح لها كتير جدا بحجة ان هو عايز يشتري هدية لاخته، لامه، لباباه، بص قعد يعمل حاجات كتيرة جدا، لدرجة ان هو قال لها انا عايز اشتري هدية لبابايا وباباه. وهو المحل اللي كانت فاتحاه كان محل حريمي. قالت له عفوا، باباك ايه اللي عايز تشتري له هدية في محل حريمي؟ طبعا هو اتكسف ووشه جاب 100 لون وروح على البيت. بس هو قال خلاص بقى انا زهقت، هي عجباني وانا لازم اتجوزها ولازم اخطبها. نزل لوالده وقال له كده. بابا انت عارف ان انا كبرت وبقى عندي 26 سنة، وحان الان ان انا اتجوز. بابا بصراحة بقى انا حاطط عيني على واحدة وعايزة اتجوز. اه. طب وهي يا ترى من عائلة مين؟ وبنت مين؟ بنت سفير؟ بنت وزير؟ بنت مين؟ معلش قولي، انا بصراحة اتحمست. وصح في الاول الف مبروك يا حبيب بابا، وكنت نفسي ماما تحضر اللحظة دي، بس هي مش هنا، هي راحت تقضي يومين في السخنة. لا يا بابا، هي ولا بنت وزير ولا سفير ولا اي حاجة من اللي في بالك دول. هي بابا ومامتها عايشين في الارياف، وهي نزلت مصر هنا علشان تشتغل وكده. بس هي ولا بنت سفير ولا وزير.